شلونها؟ ايوه، عظيمه. Hi guys، هاي احلى فقره بعد يوم متعب جدا. لازم نسوي رياضة، نحرق اللي اكلناه.